السلام عليكم ورحمة الله. اليوم معنا هيلوكس ديزل موديل 2018. طبعا أغلب المشاكل السيارات قاعدينا بيكون في ليك أو بلف خربان. هذه المرة نظام غير، جاي السيارة فيها تقطيع ونفحص كمبيوتر، وإن شاء الله نحاول نحل المشكلة ونوضحها لكم أكتر وأكتر بإذن الله. نبدأ نفحص ونشوف إن شاء الله. طيب زي ما شايفين والعة، حتى لو كان جير عادي كان الرجفة صار هنا عندنا في الجير. نخش على الغراءة، مشكلتنا في البخاخ واحد. تمام، خلينا نشوف الغراءة بتاعته. ما في نسبة. طيب أنا حفك البخاخ إن شاء الله، نشوف السدد في الفلتر أو في الراس النزول أو راس البخاخ أو الفونيا، أو في وردة صغيرة فيها خرم كده حتى ما الواحد ما يقدر يشوفه بالعين المجردة إلا بمكبر. نبدأ إن شاء الله نفك. أوريكم صوت السيارة من برا كيف. هايلوكس موديل 18 طبعا. ما في تغيير. حبيبي أحيانا يشتغل أحيانا ما يشتغل، كذا يشتغل بالمناسبة لكن برضه في رجفة وضعف. بعدين بس كده بدأ يجيب، كده بدأ يجيب يعني يجيب ويشتغل. هذا تغير نشوف إن شاء الله، نشوف اللي بيحصل في الغيزات. طيب عندنا القطع اللي بتعمل معانا قطعة. لو هنا السوستة هذه فيها مشكلة تعمل معانا قطعة. عندنا الوردة هذه اللي فيها سدد تعمل معانا قطعة. عندنا الفونيا لو فيها تسكير أو قفل تعمل معانا قطعة. عندنا البلف ده لو فيه قفلة يعمل معانا قطعة. نبدأ اختبار أول شيء للفونيا. بس دي مشكلتنا، فونيا قافلة، ملاحظين؟ الفونيا قافلة. طيب اختبار البلف ده كيف لو دار اعرفه قافل ولا ما قافل؟ عندنا فتحة من هنا فتحة من هنا، هنيجي نوزن البخاخ بتاعنا من هنا نجرب كده. ده شغال مظبوط. عندنا دي الوردة برضو لو عايزين نختبرها ممكن نختبرها برضو كده في الموقع بتاعها عشان يكون فيها ماسكة شوية. شغالة مظبوط 100%. يعني مشكلتنا فونيا منسدة، هنغير واحدة جديدة نفس هذه، هي مرة طيبة، في إمكاننا ننظفها لكن أفضل نغير جديدة، نجيب قطعة جديدة نجربها. طيب دي الفونيا الجديدة، نعمل تيست. واضح البخ بتاعه، واضح مرة واحدة. طبعا دي ما حنركب تبع الفونيا القديمة. هيديك تشتغل لكن هيكون عندنا تغير في الصوت.
دايرين كل شيء في مكانه زي ما يقول. غير الليلة طبعا مكان البخاخة دي موجود، لكن خلينا البخاخة اللي فوق عشان الواحد يقدر يشوف النتيجة وانتوا كمان تشوفوا معانا النتيجة بتاعت الاختبار. دي المكان بتاعه ده المقاس، لكن دارين نشوف النتيجة عن بالعين المجردة، رغم انه بخ ديزل وكده، لكن ما يغلى على المتابعين الاختبار هذا ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الصورة ان شاء الله تكون واضحة واضح. النتيجة بتاعت الضغط واضحة طبعا. نبدأ نجرب طبعا بعد ما شغلنا اشتغلت مظبوط، لكن جايبه صوت ولا حاسه الصوت ده بعد التركيب احيانا يحصل معانا كده. نحاول نقدر البرنامج ياخد فينا زمن، لكن ما عندنا حل غير كده. بعد ده لازم ننعم الصوت بتاعه. دائما الانجكترات دي اي قطعة غريبة تعمل معاك صوت، اي قطعة غريبة حتعمل معاك صوت. طبعا هتشتغل على اللمبة بتاعت الهيتر. نكرر الحركة دي كتير طبعا. طبعا ده الزمن المتبقي.
بعد ما يخلص الزمن هذا لو السيارة زبطت معنا هدينا اوكي، ما زبط هدينا فشل الا نفك البخاخ تاني من جديد، نعمل لك تشيك تاني شوف البحاص شنو، لكن شكلها كده ما واضحة. بمجرد ما يحتاج زمن اكتر هديك فشل. انتظر الثواني الباقي نشوف الدنيا شنو. لأنه سامع الصوت فيه خشونة لسه، ما حيقبل، حيفشل، أنا متأكد. أيوة فشل، فكه تاني إن شاء الله. طيب بعد ما فكينا تاني دي الفونية اللي ربطناه، دي الأولى ربطت واحدة تانية. طبعا جربنا الشركة هذه، ما أعرف الصورة توضح ولا ما توضح. FB G4 S08. نجرب هذا شوف تاني شركة تاني. طيب كده ما شاء الله سيارة صافية، صوت بقى ناعم ما شاء الله. يعني المشكلة بتاعتنا كلها كانت الفونية اللي ربطناها ما مطابقة، دي الفونية اللي ربطناها ما شاء الله، محرك صافي.